من اصعب. لماذا؟ احنا بعض الاولاد شوية ما بداوناش l'entraînement بكري، جاو retard، وفتنا ثاني رغم les deux bons résultats اللي درناهم اللي رانا هنا. Malgré ça فتنا في واحد الاسبوع شوية صعيب، on a été شوية perturbés par بعض الامور اللي ما تنذكرش في امور كره القدم، ورانا غادي يعني نتكلموا مع فريق اللي هو ربح في الجولة اللي فاتت، تغلب على CRB اللي هو من احسن فرق في الجزائر. Donc match صعيب، صعيب لينا بزاف، وزاد بزيادة ثاني sont motivés، ورانا نسمعوا في التصريحات تاع ال président تاعهم. لماذا motivation؟ Parce que Rapide تغلبوا على JSK هنا في مقابلات الكاس. Donc هادو كاع ils font que JSK sera très motivée، ولكن ما احنا ما نخافوا حتى من واحد. احنا ثاني عندنا ارادتنا وعندنا ثاني لاعبين تاعنا ثاني في المستوى. وانا في الاصل ما نتكلمش بزاف على الخصم كما نتكلم على l'équipe تاعي. يعني نجمو نقولوا بلي اللاعبين جاهزين؟ ما نجموش نقول جاهزين، ما نجموش نقول، ما نكذبوش على انفسنا. كاين اللي جانا l'entraînement نهار الاربعاء صح، bon كاين اللي الاخرين واحد اربعة ولا خمسة جاو نهار الثلاثاء. Alors que كيفاش تقابل فريق كما JSK، هما دايرين سبعة تاع les entraînements، انت داير ثلاثه. ولكن عندنا امور اخرى، عندنا الارادة تاعنا وعندنا النظام تاعنا، وثاني نتكلوا للجمهور تاعنا اللي الخطرة اللي فاتت نجمو نقولوا هو اللي ربحنا. Donc كاع هذا الشيء، كاع العوامل هذو منين نلموهم نتغلبوا ان شاء الله على JSK. النداء اللي توجه للانصار بصفة خاصة غدوه في المقابلة تاع النداء، المقابلة راهي عندهم، مقابله راهي عندهم، لازم يشجعونا مهما تكون الامور، parce que بهم نشجعوا، خاطر حنا on a besoin sur le plan moral باش نكونوا قويين. منين يكون معاك المناصر ويعاونك وكل شيء، يعني تنسى العيا وتنسى كل شيء. Donc نطلبوا منهم المقابلة تاعهم غدوه، ونظن باللي لو كان يكونوا واقفين معنا كما وقفوا معنا نهار الاربعاء، ان شاء الله نفوزوا. شكرا.